السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الخوت، كي دايرين الحباب. المهم هذا آخر نهار إن شاء الله غادي ندوزو بمدينة بركان والمنطقة الشرقية. هذه أحلى تحية مكناسية من مكناس لبركان وللرجال ديال المنطقة الشرقية كاملة والأهل بركان. الله يجعل ربي يحفظكم. يعني décidé ت قبل ما نمشي، هو راه عندي ال transport مع 7، عندي ال car مع 7 د العشية. اللهم لك الحمد بعد ما لقيت البلاصة في الغزالة إن شاء الله بإذن الله. قلت ندير فيديو أخير ذكرى من مدينة بركان اللي عزيزة عليا بزاف، بقاش الأصل ديال الأم ديالي، وتحياتي للأم ديالي وتحياتي la famille ديالي. تنحبكم ونموت عليكم، وأحلى تحية تقدير واحترام. تنعتذر من الأم ديالي، تنتمنى إن شاء الله نزيدو للقدام بإذن الله. المهم هذا فيديو تاع ماشي وداع، تاع بسلامة بركان، à la prochaine إن شاء الله. وكبرات، عرفتي شحال ولات من هنايا، راهي مور هاد الديور كاين ال terrain ديال نهضة بركان. تحياتي لفريق نهضة بركان، مفخرة لمدينة بركان ومفخرة لينا. علاش شرفتونا في الاتحاد الافريقي، وتنتمنى لكم التوفيق حتى في هاد الكاس افريقيا، حتى في هاد الكاس الاتحاد الافريقي. تنتمنى يا ربي تاخذوه باذن الله. هذا اخر فيديو مدينة بركان. ولات جميلة بركان تبارك الله. تحياتي للمسؤولين، تحياتي للمسؤولين. المهم هذه تحية مكناسية لسكان مدينة بركان، الأهل ديالي. المهم حسيت براسي والله إلا ارتحيت نفسانيا. علاش؟ هذه أرض جدودي، بقاش الأم ديالي من بركان. تحياتي ميمتي، تحياتي خوالي خوالاتي، تحياتي للعائلة كاملة من عند خوكم نوفل المكناسي. نحبكم ونموت عليكم. bye bye بركان، à la prochaine إن شاء الله.